امس نزلت قول عراقي وترجمته للسويدي. قول العراقي يقول علينا مو ملينا، وترجمته للسويدي عن طريق ال ChatGPT، وجتي التعليقات ما شاء الله هلت ماكو بمناقشة باللغة، تعليقات ما لها اي يعني خلينا نقول تعليقات مو ذات مستوى بحيث تقدر ترد، لانه التعليقات على اللغة يحتاج واحد يناقش اللغة حتى يفتهم ويتفاهم، مو حتى بس يشتغل ينصب ماكو. بالمناسبة ترى الناس اللي تنصب ناس تماما فاشلة. أريد أجاوب تعليق واحد من قال صرتي سينما، راح أردك بجواب أنت راح تفسره، تعرف انت شلون راح تسوي ربط عليه. ساركوزي رئيس وزراء فرنسا قبل ايام تم الحكم عليه، سابقا طبعا رئيس وزراء فرنسا تم الحكم عليه بالسجن لمدة 5 سنوات لارتباطه بمنظمة مجرمة، والحليم تكفيه الإشارة.